السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم سندويشات ساهلين ماهلين. المكونات بساط ومتواجدين في كل بيت، توجدوهم ديوهم معكم للبحر، شي خريجة بحال هكا في العشية مع الوليدات. نتمنى يعجبوكم. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير وما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم. المكون الاساسي عندنا هو الدجاج، الصدر ديال الدجاج مقطعه صغير. هاد الدجاج راه معروف كيفاش كيتغسل، بلا ما نشرح لكم كيفاش. نقطعوه بحال هكا صغير، كنحكوا عليه واحد راس واحد ديال الثومه غير رويس. دابا الحال سخون، ما كاين لاش نكثروا الثومه، غير رويس واحد. كنديروا معلقه ديال البزار، معلقه جوج معلقات ديال التحميره، عندنا السودانية اختيارية، اللي بغى يديرها، اللي ما بغاش ماشي بالضروري يديرها. اللي عنده وليدات صغار بلا ما يدير السودانية. عندنا معلقه هذا صغيرة ديال العطريه ديال الملحة، عندنا واحد المعلقة ديال الصوص الصوجه، وعندنا معلقه ديال الخردل. ما كنديروش الزيت، كنحركو كلشي. هذه كنديروها قبل، اما بليلة قبل، باش يبقى كلشي، باش كيبقى الدجاج ديالنا كيشرب ديك العطريه. لا ما نديروش الزيت، كنخلطو كلشي، كنخليه يشرب مزيان. من الاحسن الا كنتو مزروبينش به ديروه ليلة قبل، من الاحسن ديروه ليلة قبل، يبقى حتى كيشرب العطريه كاملة. انا ما غنبيتوش، انا ما غاديش نبيتو، غنخليه واحد شوية ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. غنديرو في المقله كيف شفتوا انا ما درتش الزيت، غنخليه حتى يتشحر غير شوية ماشي بزاف، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. بعد ما تشحر شوية ديال الدجاج غنزيد عليه هنا البصله والفلفله، البصله والفلفله. البصله مشنفه البصله، الفلفله غنديرها غير دويوره رقاق. كيف قلت لكم ما كنديروا لا زيت ولا حتى شي حاجة. البصله غتطلق الماء ديالها، غيطيب غير في الماء ديال البصيله. صافي نخليهم حتى يطيحوا على خاطرهم، طيبوا مزيان ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. البصله ديالنا طاحت. في هاد المرحلة جهدوا البوطه، ما تخليوش البوطه ناقصه، جهدوها باش ما يتطلقش لينا داك الماء. الدجاج ما يطلقش لينا الماء ديالو بزاف، حتى البصله ما يطلقش لينا الماء بزاف ديالها. صافي كيبقى يطيب بحال هكا. هنا بعد ما طاب صافي نزلت ديك البصيله وطابت ديك الفليفله. صافي دابا غنخليه ان شاء الله حتى يبرد ونعاودو نتلاقاو. غنديرو معلقه ديال المطرد، هذه لاصوص باش الخبيز ديالنا ما يجيش ناشف. نديرو معلقه ديال الكيتشوب، معلقه راه معلقه نيت. معلقه كبيرة ديال الكيتشوب. شوية ديال السودانية، اختياري كيف قلت لكم، الحار كيبقى اختياري، اللي عنده الوليدات الصغار ما يديرش الحار. ناخذ الخبيز ديالنا ونديرو فيه la sauce باش يجينا فازك، مش بزاف غير شوية. هذا غنديرو هنايا. دابا الصيف هذا الوليدات كيبغيو شي حاجة باردة، هذا ديروه للغدا، ديروه للعشاء، ديروه للكسكروط. انا هنا ما درتش الفرماج، ما كيحتاجش الفرماج، نتوما بغيتو ديروا الفرماج ديروا الفرماج ماشي مشكل، كل واحد كيدير داكشي اللي بغا. صافي بحال هكذا، ونقطع بحال هكا كيجيونا الساندويشات ديالنا بحال هكا عامرين وكيجيو زوينين وكيعجبوا الوليدات. هذا هو الشكل النهائي ديال الساندويشات ديالنا، نتمنى يعجبوكم. ما تنساوناش بالكومونتيرات ديالكم زوينين وتعاليقكم زوينة. درت معها طبيسيل ديال البطاطا frites. البطاطا frites كندير معاها واحد العطريه كنصاوبها ليها كتجي رائعة. الا بغيتوها كتبوا لي في commentaire ونصاوبها معكم. هذا هو الشكل النهائي ديال الساندويشات ديالنا، نتمنى يعجبكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.